مرحبا بكم في هذا الفيديو. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا دونك بارتي ثانيه من الكور ديال لي ليميت، من الدرس ديال ليميت. غنشوفوا فيه ليكزيرسيس 3 واحد النوع اخر من الليميت. وقلنا الدرس هذا باش تشد الدرس هذا مزيان خاصك تشد لي تكنيك ديال الحساب ديال لي ليميت. هذا هو الاهم في الدرس هذا مزيان. اذا ضروري خاصك تشوف كاع الاشكال اللي ممكن تطيح فيهم. اذا هنا troisième limite ou là le troisième exercice. La première limite on a la limite ديال racine, limite ديال racine x au carré moins 3x plus 1. هادو كلهم فيهم هاد الشكل هذا، فيهم غاسين. هاد النوع ديال هاد الليميت هادو اللي بغيتي تحسبهم كاين جوج طرق. كاين كاين بزاف الطرق، ولكن من بين الطريقه اللي تنديرو زعما هي نحسبو داكشي اللي داخل الغاسين عاد نديرو ليه الغاسين. يعني غتحسب داكشي اللي داخل الغاسين وعاد دير ليه الغاسين. غتكتب اون غتكتب ليميت داكشي اللي داخل الغاسين x تنفير بلس انفيني ديال x او كاري موان 3x. الوغ ايت ان بولينوم، دونك شنو غدير؟ غتاخد بلو كرون دوغري x او كاري ليميت بلس انفيني وهادي هي بلس انفيني. وهنا اذا شنو درنا؟ حسبنا داكشي اللي داخل الغاسين لقينا هي بلس انفيني. من بعد شنو كنديرو؟ كنكتبو دونك الا درتي غاسين بلس انفيني كيبقى بلس انفيني، دونك غاسين ديال هادشي هذا غيكون حتى هو بلس انفيني. علاش؟ نتا تبقى عاقل عليها بحال هكا، تبقى عاقل على غاسين بلس انفيني هي بلس انفيني. بحال هذا الا كان كبير ودرتي ليه الغاسين كيبقى كبير، كيبقى عدد كبير واخا تدير ليه الغاسين. اذا هادو كلهم تستخدموا بهاد الطريقه هادي. دونك دوزيام ليميت عندنا ليميت، donc les deuxième limite, on a limite x tend vers moins l'infini, racine x à la puissance 4 moins x à la puissance 3 plus 2x plus racine de 3. حتى هادي نفس الشيء. شنو غادي ندير؟ غنحسب داكشي اللي داخل racine عاد ندير ليه ليميت. on a limite moins l'infini x à la puissance 4 moins x à la puissance 3 plus 2x plus racine de 3 est égal limite كناخد فقط plus grand degré، كناخد x أس 4 وهادي هي plus infini. ليميت كتساوي بلس انفيني. دونك شنو غادي نكتب ليميت موان انفيني غاسين ديال هاديك بولينوم هذا لا بويسونس 4 موان اكس لا بويسونس 3 بلس 2x. الا كان هادشي اللي داخل بلس انفيني دونك حتى الغاسين ديالو غيبقى بلس انفيني، يعني غاسين ديال بلس انفيني هي بلس انفيني. اذا هكا كنحسبو هادي ليميت من هاد النوع هذا. troisième limite نفس الشيء، ليميت x تنفير موان انفيني ديال racine x plus 3 على x au carré plus x plus 5. وهنا قلنا نحسبو داكشي اللي داخل ليميت، نحسبو داكشي اللي داخل باردون racine. on a limite donc ديال x plus 3 sur x au carré plus x plus 5. هنا قلنا فونكسيون راسيونيل، درنا في الفيديو اللي قبل كناخدو لو مونوم دو بلو كرون دوغري، كناخدو بلو كرون دوغري الفوق هو x حيت كاينه x زائد 3 ناخدو x، وفي المقام ناخدو x au carré envers moins l'infini. هادي est égal limite moins l'infini 1 sur x. كنختزلو x مع x بقى 1 sur x، و 1 sur l'infini هي 0. إذا 1 على l'infini هي 0. دونك إلا كانت هادي هي 0 كنديرو غاسين ديال 0. دونك ليميت غاسين ديال x plus 3 على x au carré plus x est égal هادي ليميت في moins l'infini est égal غاسين دو 0 اللي est égal 0. شوف واحد المسألة هنا ميمكنش ندير مثلا هنا ندير بلو كرون دوغري على بلو كرون دوغري لداخل الغاسين حيت ماشي بروبريتي عندي، بروبريتي فقط على لي فونكسيون راسيونيل و لي بولينوم. اذا خاصني حتى نحسب داكشي اللي داخل عاد ندير ليه الغاسين. ميمكنش مثلا هنا تكتب هاد ليميت هادي تساوي ليميت ودير الغاسين ودير اكس على اكس او كار، الريزولتا كيبقى صحيح ولكن ما عندناش كوم بروبريتي، اذا ميمكنش نخدمو به. هنا كاتريام ليميت. alors quatrième limite on a limite plus infini ديال racine x plus 4 sur x plus 1 حتى هي بنفس الطريقه ايكال. دونك نحسبو داكشي ليميت داكشي اللي داخل، نحسبو ليميت داكشي اللي داخل. on a alors limite x tend vers plus infini de x plus 4 sur x plus 1 est égal limite x tend vers plus infini de x sur x, et on simplifie par x, on trouve 1. Donc, il est qu'un la limite داكشي اللي داخل كيساوي 1. Donc, limite plus infini
racine ديال داكشي اللي داخل غادي يبقى هو racine de 1 تيغال racine de 1 qui est égal à 1. alors racine de 1 est égal à 1. donc هاد لا ليميت حنا حسبناها هاد ليميت هادي لقيناها هي 1. cinquième limite alors limite x tend vers plus infini racine x au carré plus 3 sur x plus 1. شنو غادي ندير هنا؟ نفس الشيء غنحسب داكشي الليميت داكشي اللي داخل قلنا ليميت داكشي اللي داخل غاسين. الوغ هادي هي الفكرة هنا بروبريتي وحدة كاينة إيكال ليميت بلوس انفيني كناخدو بلو كرون دوغري على بلو كرون دوغري اللي هو إكس على إكس أو كاري على إكس. شنو عطينا إكس أو كاري على إكس غادي تعطينا إذا غادي تعطينا ليميت إكس. إذا هي ليميت إكس بلوس انفيني كي تيغال à إكس كي تيغال باردون بلوس انفيني. دونك لا ليميت تساوي بلوس انفيني. ليكزومبل 6 ليكزومبل 6 هنا نحسبو عندنا ليميت plus infini x au carré plus 1 sur x plus racine de 3x plus 1 شي كامل غاسين. alors لاحظتو هنا نحسبو الليميت داكشي اللي داخل الغاسين ولكن في الليميت اللي داخل الغاسين خصنا نحسبو كل وحده بوحدها حيت اللي داخل ماشي بولينوم. إلا كانت ماشي بولينوم ولا ماشي فونكسيون راسيونيل نحسبو كل وحده بوحدها. هادي بلوس انفيني او كاري بلوس انفيني هادي 1 sur لانفيني هي 0 هادي بلوس انفيني وهادي 1 بلوس انفيني زدتي عليها 0 بلوس انفيني زدتي عليها بلوس انفيني هي بلوس انفيني زدتي عليها 1 هي بلوس انفيني. داكشي اللي غادي نقول اون نبدا بهادي هي الاولى ليميت بلوس انفيني 1 sur x est égal à 0 اي ليميت نحسب كل وحده بوحدها. هادي نحسب كل وحده بوحدها 3x هنا تعوض ب 3 يعني 3 راسين دو بلوس انفيني هنا 3 بلوس انفيني هي بلوس انفيني إذا هي تيغال بلوس انفيني اي ليميت بلوس انفيني ديال x au carré بلوس 1 هادي مع هادي نجيب هادي ماشي مشكل هادي مع هادي ممكن نجيبها بولينوم بلوس انفيني. دونك ندير لا سوم ندير المجموع ديالو هادي اللي بلوس انفيني هادي 0 هادي بلوس انفيني جمعتهم عطينا بلوس انفيني. دونك ليميت ديال x au carré بلوس 1 sur x plus racine de 3x plus 1. alors en total cette limite est égale plus infini. إلا كانت تتساوي بلوس انفيني شنو غادي نكتبو دونك alors إلا كانت تتساوي بلوس انفيني غادي نكتبو دونك ليميت racine ديال البولينوم كامل x au carré plus 1 sur x plus racine de 3x plus 1. donc la limite هي بلوس انفيني حيت racine ديال بلوس انفيني هي بلوس انفيني. مزيان دونك on a terminé la vidéo. on se rencontre vidéo الجاي ان شاء الله باش نشوفوا exercice des exercices واحدين اخرين و des techniques واحدين اخرين.